عزو يلا. عزو يا حبايب وانسوا هالجولة. ايو مستر كي GIW Iraqi dash rap .net. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم. ناس مسيطرة على البطولة وانا واقف رابط فيها صعب تعدي من امامي، لا عبالك انت بالجولة الاولى فكرك انفس الجولة اولى وحطت لبك يمنا هسه طولة الاساليب والكورس هو طعمنا، سلم السلطان ضدكم كل سهولة، هذا الفوز واحد من جنة شاضي مفارق للدسات قاعد يقشر موز يا ابو جريمة قلي وجابك على الراب من نسبة مبين عمر فحم للنرجيلة يا حباب. GIW ثابت نفسه بكل جدارة، ما يحتاج للكلام تكفي منه الاشارة، البطولة جاي تولع واللي ضدي هسه يطلع نفسه اللي انسحب ويا صديقه ذاك الاسطى. اتعداكم بسهولة مو معناها مستهين، لكن هاي جولة عليها احنا ناويين، ما تنسونا لا عبالكم انتم متحدين. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. ضد واحد وين هاي هالعدالة، اتحادكم يا حبايب قدام بهذه الحالة، لا ما تقدرون علي راح اتعبك انت وياه اللي عنده كلمة يجي يحكي قدامي، واللي كلامه فاضي ما راح اتعب انا شلون. انا كي الوحش دومي انا قاهرهم، بعض الناس يحسدوني ويتمنون اواجههم، لا لا شنو جاي يسوي يلا اسمع ذلوي، انا ما صوتي مو عادية صاروخ اي نووي، اللي قرب منه هجومي انا شنه اشتغلكم على الجهتين مني تفلتوا وين خلصت المهمة والضحايا اجتين، شني طيحكم ضدي اعطف عليكم مساكين، اذا خسرتوا هاي الجولة تودي راسك وين؟ هي الله يعينكم. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. عزو يلا وانطوا البطولة، هي النا وبكل سهولة تعدي انت هالجولة، لا تحاول ترى ربي انهيكم وبجملة. البطولة بعد ما خلصت يا كلام. تخطينا المرحلة وهذه دل على قوتنا، ما يهمنا من الغالب نظل على همتنا، ذيك الجولة تسهلت لكن بهاي ناوي نية سودة، الخصم شبره برا الدورة إذا ما يلزم حدوده، دومي أدعس واجهني ما هدني واحد أبد، دومي أنظر على الحساد ما هني أي أحد، لا تكلني وحيد خوفك ما راح يفيد، أنت برا طالع برا كل وش تستفيد، بهذا الراب اسمي شامخ واقف أنا كالأمير، وأنت وياه تباوع لي وقلبكم حسرة يا الحمير، يا أبو حال هي كلمة واحدة بيها ينطلع سؤال، أشوف القبل تحدانا كل انطينا مجال، كل انطينا مجال، كل انطينا مجال، كل انطينا مجال، كل انطينا مجال. Iraqi dash rap .net GIW Mr. K. Come on girl. Peace out.